الاخ عبد الواحد وصحابو، ها هي السلعة ديالكم جاتكم من تيمو بالنضيضرات اللي طلبتو ليا ديال الصيف ديال حال سخون. ها نتوما كيما كتشوفوا هما النضيضرات، ها هما جاو، حنا غنفتحوهم، جاو من livreur. ها هما السلعة ديالكم الاخوان. ها يا خويا عبد الواحد، مرحبا والف مرحبا. السلعة ديالك نهار الاثنين ان شاء الله غتكون عندك. ها انت خويا عبد الواحد، ربعات نضاضر ديال الشمس، ربعات نظارات شمسية ديال الناس اللي كيمشيو يتبحروا على حساب الحال الجو ديال الشمس، يعني زوينين الصراحة. وما تصورش الاثمنه ديالهم شحال رخاص، الاثمنه ديالهم شحال رخاصين الاخوان، جايين بكريطينه ديالهم كلشي الاثمنه ديالهم رخاصين، راه ماشي الثمن لا يعقل، وال qualité ديالها زوينة الصراحة، ما يستاهلوش الثمن. هذا اول pack جاو فيه ربعه، تصور pack جاو فيه ربعه ب 94 درهم، pack جاو فيهم ربعه، pack غير ب 94 درهم، لا غلا على مسكين. يعني pack جاو ربعه يعني 30 درهم الوحدة، واش هادي يستاهلو 30 درهم؟ هات لا، فقط 25 درهم الوحدة. هذا واش داير 25. شوف شحال زوين، شوف اناقة، شوف الاخوان، شوف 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 كي غيجيو معايا، شوف شي الشكيل هذا ما شاء الله، شي الاشياء كي جاكم الشكيل، هذا الشكيل، هذا اللون الاسود، هذا اللون الاسود كيف ما كتشوفوا، هذا الشكيل اللون الاسود صراحة غزال ياك. هذا الشكيل اللون الاسود، وعندك هذا الشكيل هذا، ها هو هذا الشكيل، هذا الشكل ديال اللون ديال، يعني عنده هادو ديال النمر، فهمتوا، يعني منمرين قهوي كحل. انا غادي نلبس هذا، غنحيدو هذا. شوفوا هذا الشكيل تا هو اش غيجي معايا، شوف الشكيل كيدير زوين، كاين خاطر باللون ديال، وشنو كيعطي خضور، يعني هذا النظارات خضراء، يعني شوف كحل وكيعطي خضراء، صراحة مزيونين ما شاء الله. هانتوما غزالين الصراحة، يعني كيغيروا ملي كتمشي للشمس كيغيروا اللون ديالهم. شوف كيما كيك الناس اللي وراك كيبانو، يعني شوف هادشي زوينين هاد النظارات الصراحة. 25 درهم دابا الواحد راه شري منهم قيراش دابا 25 درهم الاخوان، وما نشريهمش الصراحة. 25 درهم الثمن رخيص بزاف، غادي تسول عليهم هنا يقولك 50 درهم 40 درهم، حطهم ولا خليهم، فهمتي. نظارات شمسية الناس اللي كيضروا بعينيهم في الشمس راه كيجيو زوينين والصراحة وانيقين تبارك الله ما شاء الله. ندوزو للنظارات الاخرين، النظارات الاخرين هادو هما اللي عجبوني، هادو هما اللي عجبوني هاد النظارات. شوف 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 واو، هاد النظارات عندهم ديال ال gris، يعني هنا الاطار ديالهم gris وزوين. هادو هما الرقم واحد الصراحة اللي عجبوني انا، هما واحد نسيك في واحد. شوف والله الا زوين هاد النظارات، والله الا وتيحافظوا على العينين ديالك، ما تحسش ان عينيك كيضروك ولا تبقى الشمس، يعني الشمس ديال ان العينين كيحافظوا على النظرات ديال العين، فهمتي. الصراحة غزالين، وهادو هما الرقم واحد اللي عجبوني، هادو هما اللي عجبوني الصراحة غزالين. نشوفوا الشق الرابع و25 درهم الواحد الاخوان، راه الصراحة ما يستوى، وتاخذ ربعه ب 94 حسن ما تاخذ 25 درهم واحد اللي يطلع ب 100 درهم. هنا الهوته، هنا في تيمو الهوته، الطلبيات راه هاد الهوته راه ما بقاوش ديما، فهمتوا الاخوان. واش شي نسيك في شي، شوفوا تا هما شحال مزيونين قهويين وشحال مزيونين غزالين. وعبد الواحد راه بالصحة والراحة، والله الا غتفرح لي مع خويا عبد الواحد الصراحة عجبوني بزاف. هذا قهوي كيعطي كيعطي منظر زوين، الشكل ديالو زوين. المهم الاخوان نخليكم النمرة ديالي هنايا في الفيديو، غنخليكم النمرة ديالي هنا نكتبها لكم وتواصلوا معايا، واي واحد خاصو شي حاجة يتواصل معايا. فقط كندير معاك 10%، ما كنديرش معاك شي حاجة قليله، معاك قليله يعني بالصحة والراحة. اخ عبد الواحد، والى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله.